يا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته. اللهم اسق عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. لقد تأخر عنا الغيث هذه الأيام وطال انتظار الناس الرحمة. لقد تشوفت القلوب وتشوقت النفوس وشرأبت الأعناق، فلهجت ألسنة الناس ولجت حناجرهم في المساجد وبعد الصلوات. اللهم اسق عبادك وبهيمتك وانشر رحمتك وأحي بلدك الميت. ولكن هذا الاستسقاء المجرد وحده لا يكفي إن لم تتوقف هذه الجرائم البشعة المنتشرة في مجتمعنا في كثير من الأصعدة، إن لم تتوقف هذه المناكر الشنيعة التي عششت في معاملاتنا. من أين يأتي الغيث ونحن لا نبالي بالحلال ولا بالحرام؟ والحلال عندنا هو ما حل بأيدينا، وجراحاتنا تكاثرت بما اكتسبت جوارحنا، حتى ولو جاء المطر وهذه حالتنا فإنما يأتي من أجل البهائم العجماء والطفولة البريئة. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول في مثل هذه الحالات: لولا البهائم لم يمطروا. ويقول صلى الله عليه وسلم: لولا شيوخ ركع وأطفال رضع وبهائم رطع لصب عليكم العذاب صبا. أيها الإخوة المؤمنون، إن تأخر الغيث فرصة لنتعلم من القرآن الكريم كيف نستسقي، كيف نستغيث بالطريقة الصحيحة السليمة. فالله تعالى لم يتركنا في الأزمات سدى حائرين قانطين، بل بين لنا في القرآن الكريم بست خطوات إن التزمنا بها كنا من العابدين القانتين. فقد ربط سبحانه نعمة المطر بنوعية أعمالنا، وهذه الخطوات الست تتمثل في الإيمان والتقوى والاستقامة والاستغفار والتوبة والشكر. الخطوة الأولى ربط الله تعالى فيها استسقاء المطر بالإيمان، فقال سبحانه: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. والإيمان محله القلب، ومعناه التصديق الكامل بوجود الله تعالى وما يستتبع ذلك من التصديق بملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبالقضاء والقدر خيره وشره، تصديقا غير مشوب بأدنى شك ولا تردد. وشرط هذا الإيمان الشهادة والنطق باللسان، وعلاماته العمل بالجوارح والأركان. والإيمان مستويات، يزيد بالعمل إذا كان طاعة وينقص بالعمل إذا كان معصية. والإيمان دون العمل لا يكفي، لأن الإيمان الكامل ليس مجرد تصديق وقناعة، بل لا بد من ترجمته إلى التقوى والطاعة، فهو ما وقر في القلب وصدقه العمل. الخطوة الثانية ربط الله تعالى فيها استسقاء المطر بالتقوى، كما في الآية السابقة: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا. والتقوى محلها أيضا القلب، ومعناها في الأصل الخوف والخشية من الله تعالى. ونتيجة هذا الخوف
هو امتثال أوامره سبحانه وتعالى واجتناب نواهيه، ولا تتحقق التقوى إلا بالإيمان، لأنه لا يمكن للإنسان أن يخاف من شيء لا يؤمن بوجوده. وكما يتفاوت مستوى الإيمان في القلوب، كذلك تتفاوت مستويات التقوى. والله تعالى يقول في هذه المستويات: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: لا فضل لعربي على عجمي، ولا لعجمي على عربي، ولا لأحمر على أسود، ولا لأسود على أحمر، إلا بالتقوى. الخطوة الثالثة ربط الله تعالى فيها استسقاء المطر بالاستقامة، وهنا مربط الفرس، فقال سبحانه: وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. والاستقامة محلها العمل بالجوارح، ومعناها الالتزام بما يفرضه علينا الإيمان، وهي المراد من قوله تعالى هذه الآية التي نرددها في كل صلاة: اهدنا الصراط المستقيم. وهي المراد بقوله سبحانه: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا. ولا تتحقق الاستقامة للمسلم إلا بعد الإيمان والتقوى، بل الاستقامة هي معيارهما وميزانهما، وعلى أساسها تتفاوت مستوياتهما. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيما روى الإمام مسلم: قل آمنت بالله ثم استقم. فكلما استقام المسلم ازداد منسوب الإيمان والتقوى في قلبه، وكلما اعوج نقص منسوب الإيمان والتقوى في قلبه. ولهذا فإن الاستقامة تشمل جميع نواحي الحياة، من الاستقامة في الإيمان والاعتقاد، إلى الاستقامة في أعمال العباد، إلى الاستقامة في المال والاقتصاد، إلى الاستقامة في وسائل الإعلام، إلى الاستقامة في التربية والتعليم. إنها تغطي جوانب الحياة كلها، فلا شرك ولا نفاق مع الاستقامة، ولا استبداد ولا ظلم ولا اعتداء مع الاستقامة، ولا غش ولا خيانة ولا اختلاس ولا غلول ولا رشوة ولا ربا مع الاستقامة، ولا تبرج ولا سفور ولا تحرش ولا فواحش مع الاستقامة. روى الإمام أحمد عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم قلبه، ولا يستقيم قلبه حتى يستقيم لسانه. الخطوة الرابعة ربط الله تعالى فيها استسقاء المطر بالاستغفار، فقال سبحانه على لسان نبيه سيدنا نوح عليه السلام: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا. والجفاف نوع من العذاب ونوع من العقاب، والله تعالى يقول: وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وقال سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه: ما ألهم الله عبدا الاستغفار وهو يريد أن يعذبه. الخطوة الخامسة ربط الله تعالى فيها استسقاء المطر بالتوبة، فقال سبحانه على لسان نبيه سيدنا هود عليه السلام: ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا. لأن الاستغفار الحقيقي لا يتم إلا بالتوبة، والاستغفار بدون توبة إنما هو كذب واستهزاء بالله تعالى. ولهذا قال الإمام الحسن البصري رضي الله عنه:
إن استغفارنا بدون توبة يحتاج إلى الاستغفار. هل فهمنا هذا المعنى؟ إن استغفارنا بدون توبة من الذنوب التي نرتكب، هذا الاستغفار يحتاج منا إلى الاستغفار منه، لأننا نستهزئ فيه بالله تبارك وتعالى. والتوبة لا تتحقق إلا بالندم على ذنوب ارتكبت في الماضي، وبالإقلاع عن ذنوب ترتكب في الحال، وبالعزم على عدم العودة إلى هذا الذنوب في المستقبل مرة أخرى. إنها عناصر ثلاثة، وحاجة المسلم للاستغفار والتوبة كحاجته للأكسجين والماء، لأنه دائما معرض لارتكاب الأخطاء، وجوارحه التي أحيطت به قد تخونه في أي لحظة، فإن نجا من هذه تصيدته تلك، فإن نجا من فرجه تصيده لسانه، وإن نجا من لسانه فخائنة الأعين له بالمرصاد. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول في هذه الكلية: كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. وإبليس قد جند جنوده وجن جنونه من أجل محاربة الهداية بالغواية، بل أقسم أمام الله على الوقوف في وجه الاستقامة فقال: فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم. وهذا كله يولد الخلل والنقص والخروقات في استقامة الإيمان وفي استقامة التقوى، فكان لزاما علينا معالجة هذا الخلل بالندم والتوبة، وكان واجبا علينا تفادي هذا النقص بالاستغفار والأوبة، وكان فرضا علينا ترقيع هذه الخروقات بالمحاسبة والإنابة. روى الترمذي والنسائي أن الصحابة رضوان الله عليهم يسمعون من النبي صلى الله عليه وسلم في المجلس الواحد يقول 100 مرة: رب اغفر وتب علي إنك أنت التواب الغفور. فإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر من الاستغفار والتوبة وذنوبه مغفورة، أفلا نكون نحن في حاجة إليها وذنوبنا كثيرة؟ أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين أجمعين، والحمد لله رب العالمين. بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، الخطوة السادسة: ربط الله تعالى نعمة المطر بالشكر، فقال سبحانه: أفرأيتم الماء الذي تشربون أنتم أنزلتموه من المزن أي من السحاب أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. والشكر هو الاعتراف بنعم الله تعالى. الشكر هو عدم استعمال وعدم توظيف نعم الله تعالى في معصيته سبحانه. ومن النعم هذا الجسد بجوارحه وبكل ما يحمل، فإذا ما فتح الله علينا بالإيمان والتقوى بركات السماء، وإذا ما سقانا الله تعالى بالاستقامة على الطريقة ماء غدقا، وإذا ما أرسل الله علينا بالتوبة والاستغفار السماء مضرارا، فلا بد من استقبال كل ذلك بالشكر وأسبابه، ولا بد من استبعاد الكفر وخرابه، لأن النعمة إذا شكرت قرت وزادت، وإذا كفرت فرت وزالت. النعمة إذا شكرت قرت وزادت، وإذا كفرت فرت وزالت. ويقول سبحانه: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
ألا فاتقوا الله عباد الله، وأكثروا من الصلاة والسلام على رسول الله.